وسهلا بكم. كتير مننا بيحاول يتعلم الفوتوشوب ولكن بيواجه صعوبات كبيرة جدا، خصوصا لما يبدأ يتعامل مع برنامج الفوتوشوب من خلال انه يحاول يفهم كل الخصائص والاوبشنز والادوات وطريقة عمل الادوات، وبعديها يتنقل لمرحلة او التطبيق العملي ويبدأ يعمل حاجة بسيطة زي editing او تصحيح في الصورة او لوجو او حتى دمج لاكتر من صورة، ويبدأ يحس فعليا بعجزه عن تطبيق اللي هو اتعلم. المشكلة هنا ببساطة لأن في حلقة مفقودة اللي هي الخطوات. التعامل مع الفوتوشوب عبارة عن خطوات، انت بتستعين بأدوات بيوفرها لك برنامج الفوتوشوب وبتستخدم خطوات على أساس انك توصل لهدف معين. وللسبب ده أنا أحمد محجوب معاكم في القناة دي على أساس إن أنا أشارك معاكم بفيديوهات عملية بحيث إن أنت تقدر تستفيد وتقدر تشوف كل الخطوات من البداية للنهاية. ومع المعرفة والممارسة وتراكم المعلومات هتطور جدا من مهاراتك، الأمر اللي إن شاء الله هيفتح لك مجالات جديدة. بس علشان يوصل لك كل جديد أتمنى تشاركوني وأتمنى إنكم تشرفوني بتعليقاتكم بحيث إن أنا أغطي كل استفساراتكم. أتمنى لكم مشاهدة ممتعة، تحياتي ليكم.